احنا حقوقنا ما كان حتى شيء، لا ال rappel لا الاقدميه، فهمتي ولا لا؟ نديو في la paie، نديو فيها ناقصه. كيما انا اني 21 سنة خدمة، اني قديمة. نعطي النداء نتاعي للرئيس تبون يعطينا حقوقنا. كاش femme de ménage خادمه 21 سنة تدي في 1400. طالبنا راي شرعية، رانا دركا رانا بخمسة وستة اولاد. هذا نداء لسيد الرئيس، احنا خمسة وستة اولاد نتقاضاو في 18,000 اجر كامل. يا هل ترى هذه سبعة من الناس يعيشوا بها. رئيس البلدية وعدنا قلنا له كنز تدوا صواردكم الكل، خلف الوعد. وهذا message للرئيس تبون، يا الرئيس تاع الجزائر رانا ضعفاء رانا فقراء، اعطونا حقنا برك.